دي لعبة صيد وحشية، الغير مسلحين فريسة بيجروا وهم مهددين، بيموتهم الأعداء بالأقواس والأسهم. تعتقد إنهم يقدروا يفلتوا؟ جاغوار اتجنب هجمات كتير، لازم يجري لحد النهاية، لكن ممكن بسهم واحد تنتهي حياته. في اللحظة دي الصياد بيستعد لآخر هجمة، كسر جاغوار السهم وحطه في رقبة الصياد. الصياد ده ابن القائد، اتقتل. أول ما شاف القائد ابنه جري زي المجنون عشان ينتقم لابنه، لازم يقتلوه. جري وسط الغابات على أمل إنه يعيش، على الرغم من جرحه بيجري متمسك بالحياة، لأن مراته الحامل منتظرة رجوعه. في الأصل من 3 أيام فاتوا اتعرض بيت جاغوار لهجوم من القبائل العليا، حرقوا بيته وخطفوه، كان هدفهم ياخدوه حي. استغل الفوضى وخبى مراته وابنه في كهف، أقسم لهم إنه هيرجع وينقذهم. في الوقت ده جري الصيادين وراه، اتسلق على شجرة وهو بيتألم وجرحه بينزف، لكنه مش قادر يطلع نفس لأن الصيادين معديين من تحتيه. وهو على الشجرة شاف قطة سودا شكلها لطيف جدا، دي مش قطة كبيرة. فضل يجري في اتجاه الأعداء، شافوه الأعداء بسرعة جريوا وراه، لكنهم ما شافوش الحيوان المفترس اللي وراه. نط الحيوان على واحد منهم وخلص عليه، ضربوه الصيادين لكن ما أنقذوش صاحبهم. خد جاغوار حتة من جذع الشجر وندغه وحطه على الجرح يوقف الدم. بالليل سند على شجرة وهو بيموت من الألم، لسه الأعداء بيدوروا عليه. جري يوم كامل وما لحقوهوش، وهو بيلف راسه كانوا قريبين منه، عدى السهم من جنب راسه لكن فضل يجري. اتوقف جاغوار فجأة لأن قدامه مفيش طريق، شلال عالي جدا. انت شايف انه هينط عليه ولا ايه؟ شلال عالي جدا لازم ينط عليه، لو ما نطش هيموت. مفيش وقت للتردد، الأعداء قريبين منه. نجح ونط، قال للأعداء أنا اتولدت واتربيت في الغابة، محدش فيكو يقدر يعمل زيي، انتوا آخركو تعرفوا تصطادوا. غضب القائد، طلب من الصيادين ينطوا وراه ويحاوطوه. اتردد واحد منهم قتله ورماه من الشلال. بعدها نط باقي الصيادين، أول واحد نط اتخبطت راسه في صخرة ومات، التاني عرف ينط. جري جاغوار وسط الغابات وهو بيجري وقع في مستنقع، مسك فرع شجرة عشان ينقذه لكنه اتقطع. حاول يمشي لقدام، دخل بقه طين كتير، في الآخر طلع من المستنقع، كان خلاص بيموت. في الوقت ده طلع الصيادين على الشط، لكن جاغوار مجريش، قرر انه يواجه وينتقم منهم. حوطوه، مسك جاغوار حاجة ملفوفة كبيرة كان بيتسلق على جسمه عدد كبير من النحل القاتل، بس جسمه كان ملطخ بالطين فالنحل ما قدرش يعمل حاجة. وبعدها رمى خلية نحل أكبر من الكلب والصيادين اتعضوا من كل مكان. جاغوار لقى ضفدعة سامة، نزع الأشواك اللي في فرع الشجرة وسحب السم اللي على كتف الضفدعة، وبعدها صنع سهام وتخلص من واحد تاني. وفي الوقت ده ظهر واحد من الصيادين وبص في وشه كويس. جاغوار افتكر ابوه اللي اتقتل من كام يوم، حاول انه يسترجع الاحداث الماضيه، المره دي ما هربش، كان عايز يقاتل من اجل الكرامه. وفي الوقت ده هطلت أمطار غزيرة، افتكر زوجته اللي في الكهف. جاغوار خاطر بحياته وكان بيجري زي المجنون، وبعد فترة من هطول الأمطار كانت المية وصلت لركبتهم. بس الأسوأ، الزوجة نزل منها السائل المحيط بالجنين، كانت على وشك الولادة، وعلى الجانب التاني كان في 3 من القناصين بيطاردوا جاغوار. هيعيشوا برأيك؟ أعتقد أن استخدام الدباسة لخياطة الجرح صعب جدا، بس الأم هنا عملت الأصعب، استخدمت راس النملة. سيفين ربطت الحبل في عصاية خشب وجربت أكتر من مرة، لكن كل المحاولات فشلت. كانت بتفتكر إنها هتموت من الجوع، بس مين يعرف إن المصايب بتيجي مع بعض. هطلت أمطار غزيرة، والأصعب من كده إن سيفين نزل منها السائل المحيط بالجنين. قعدت على الأرض ومسكت بطنها وهي بتتألم، وعلى الجانب التاني جاغوار اتصاب بسهم في صدره، كان بيحاول إنه يخلص عليه، بس جاغوار وقف صامت قدامه عشان هو عمل له فخ من بدري، والنتيجة إن الصياد وقع في الفخ. سيفين هنا وضعها صعب، منسوب المية ارتفع لحد رقبتها، كانت بتعاني من الألم الشديد، خلت ابنها يركب على كتفها، وبعدها استخدمت قوتها وولدت في المية. جاغوار بيحاول الهرب بقاله 3 أيام وليالي، استنفذ كل قوته. كان في 2 من الصيادين بيطاردوه بس كانوا مذهولين لأن ظهر حشد من الأعداء. جاغوار وصل للحفرة وخد نفس عميق،
كانت سيفين ماسكة في أعمدة حجرية عشان تصعد لأعلى. في الواقع حب الأم قوتها صمد قدام الكوارث دي، قوة غير قابلة للدفع. النظر إلى مستوى أعلى من الحضارة عن بعد. عندهم دروع وبارود وأسلحة فتاكة، في دماء لسه هتنزف. جاغوار وسيفين مشيوا في الغابة. يا ترى اللي هيتقتل هيكون من أي قبيلة؟ الحروب البشرية لن تتوقف أبدا، كل بلد نفسها تكون هي الأقوى. رقم 2 دايما عايز يكون رقم 1 والزعيم. وفي ظل الهجمات اللي ملهاش نهاية والمعاناة القاسية، ازاي الدول الصغيرة والضعيفة هتوقف الحروب دي؟ السؤال ده مهم والإجابة عليه تستحق جوائز نوبل.